مرحبا بكم في القناة ديالي. الاسم ديالي هو مريم اللي كيشاهدني لأول مرة. اليوم جيت لكم بواحد الوصفة ديال كيك سهل للتحضير، ما كيطلبش بزاف ديال المكونات ولا بزاف ديال المراحل. من اسهل الوصفات اللي ممكن تقوموا بالتحضير ديالها، ما كيطلبش منكم بزاف ديال لي تكنيك فيما يتعلق بخبز لي كيك ولا الحلويات. شوفوا هنايا القوام ديالو كيفاش داير، من احسن الاشياء اللي ممكن تاكلوها مرافقه للشاي او القهوه يوميا. هنا غندوزو المكونات نشوفوها. اول شيء غتحتاجوه هو 200 غرام من الياغورت الطبيعي او الزبادي الطبيعي، ممكن تختاروا يكون منكه بالفانيليا. 100 ملل ولا 100 ملي من الزيت، زيت نباتي، زيت الذرة او عباد الشمس. غنحتاجو ايضا 150 غرام من سكر حبيبات. غنحتاجو له ربع ملعقة شاي من الملح، 4 بيضات بحرارة الغرفة أو حرارة المطبخ، يعني نكونوا جابدينهم مسبقا من الثلاجة على الأقل بواحد نصف ساعة. 200 غرام من الدقيق الخاص بالحلويات أو نوعية ممتازة اللي غنضيفو عليه حامضة مبشورة، لزاز ديال الحامضة اللي تكون متوسطة الحجم. غنحتاج أيضا نصف ملعقة شاي من بيكربونات الصودا المعدة للطبخ. هنايا 16 غرام من خميرة الحلويات ما يعادل 2 أكياس، و50 غرام من النشا، نشا الذرة. غناخدو الخلاط ديالنا، هادشي علاش كنسميوه كيكة الخلاط، حيت التحضير ديالها ما كيحتاجش منا اننا نخدموه في اناء واحد اخر. كنستخدموا الخلاط الكهربائي. غنكسروا فيه 4 بيضات، غنضيفوا عليهم السكر حبيبات، غنوضعوا الغطاء ديال الخلاط الكهربائي وغنقوموا بالخلط على سرعة عالية لمدة على الأقل 5 دقائق حتى ل 8 دقائق. غنضيفوا حتى الزيت، ممكن تخليو الزيت المرحلة موالية ديال الخلط، ولكن هنايا ما كيشكلش مشكل حيت غنستخدم الخلاط الكهربائي. بعد المرور ديال تقريبا ديال 5 دقائق حتى ل 8 ديال الدقائق، غنقوم بإزالة الغطاء ديال الخلاط الكهربائي وغنضيف عليه الياغورت على الخليط ديالي. هذه هي المرحلة اللي غنقوم بالإضافة ديالو، وغنقوم بإعادة تشغيل الخلاط الكهربائي على سرعة عالية لمدة 4 دقائق. غتلاحظوا من بعد ما كنسالي الخلط في الخلاط الكهربائي ان الخليط ديالي اللون ديالو ولا اصفر شاحب وتضاعف في الحجم ديالو. هذيك الهوائيه اللي كيساعدنا الخلاط الكهربائي على اننا نحصلوا عليها هي اللي كتساعدنا في ان القوام ديال الكيك ديالنا يكون هش والكيكه ديالنا تكون ناجحه 100%. غنقوموا بصب الخليط في اناء زجاجي وغنقوموا بغربله ولا نخل جميع المكونات الجافه اللي هي خميرة الحلويات، الدقيق، نشا الذرة، الملح وبيكربونات الصودا. هاد عملية النخل اللي كنقوموا بها هي من اهم المراحل اللي كيدوز بهم الاعداد ديال تقريبا جميع انواع ديال الكيك، حيت النخل ديال هاد المكونات الجافة كيسمح لنا انهم يتكونوش واحد الحبيبات لينا اثناء خلط ولا مزج العناصر اللي كتساعدنا هاد العمليه اننا نتفاداو هاد المشكل. انا هنا نخلت المكونات الجافه ديالي غير لمره واحده، ولكن الشيء اللي هو معتمد في اعداد الكيك ان النخل على الاقل خاصو يكون 2 أو 3 مرات للحصول على قوام خفيف للكيك. من بعد ما تاكدنا ان ما بقاتش عندنا مكونات جافه في الخليط، غنقوموا بالاضافه ديال حامض مبشور. ما نحاولوش اننا نكثروا من الخلط، نوقفوا الخلط مني بان لينا بان الخليط ديالنا مبقاوش فيه الاثار ديال المكونات الجافه اللي استخدمناها. هنا استخدمت اناء ديال الطهي ديال الكيك اللي القطر ديالو هو 20 سنتيم في 12 سنتيم،
غنقومو بطهي الكيك ديالنا في فران ساخن مسبقا على درجة حرارة 180 لمدة 40 دقيقة. هنا الخليط ديالي كان كافي انه نحصل به على 2 ديال لي كيك، هذيك اللي شفتوها وكيك فردية. هانتوما كما كتشوفوا من بعد ما خرجتها من الفرن كيفاش الارتفاع ديالها والقوام ديالها. اللي كيتوفر على فرن غازي خاصو يشعل عليه رف الاسفل، يشعل عليه الفران من التحت على نار اللي تكون شبه متوسطه، ويتاكد من ان الكيك ديالو طابت عن طريق انه يحصل على هذا اللون، ولا يضغط بالاصبع ديالو على الوجه ديال الكيك. الى عاود البلاصه اللي ضغط فيها بالاصبع ديالو رجعات ليه، معناتها ان الكيك راه طاب. الى ضغط على الوجه ديال الكيك وهذاك اللي لامس الماكله اللي لامس الاصبع ديالو رجع، معناتها ان الكيك مازال محتاجه واحد المده معينه ديال الطبخ. هنا غنخليها في المول ديالها تقريبا واحد 5 ديال الدقائق قبل ما نزولها منه، نوضعها فوق لوح للتبريد ونخليها تبرد تماما. هنا كما كتشوفوا كما كتلاحظوا اللون ديالها كيفاش عامل، الارتفاع ديالها اللي حصلنا عليه هذا هو اللي كيبين بان الكيك ناجح. حتى هذيك الفتحه اللي كتكون في الفوق هي اللي كتبين بان الكيك ديالنا خدت الوقت ديالها في الطبخ ووصلت لذاك القوام اللي حنايا بغينا نحصلوا عليه من الاول. هنا ممكن تختاروا التزيين ديالها باي شيء. انا اختاريت التزيين ديالها بالشوكولاته البيضاء مذابه. ممكن تختاروا الشوكولاته السوداء، ممكن تختاروا تستخدموا شوكولاته للدهن، ممكن تقوموا غير بوضع سكر ثقيل على الوجه ديالها، ولا تخليوها كما هي عاديه. قمت بالاضافه ديال الحامض المبشور على الوجه ديالها ايضا، اللي كيزيد لي في هذاك النكهه ديال الحامض اللي هي كتحتوي عليه. كنظن انه ما يمكنش نساليو الفيديو بلا ما نشوف الكيك كيفاش عامل من الوسط. انا كنفضل انني كل وصفه صايبتها معكم نتقاسمها معكم في ادق التفاصيل ديالها، حتى من الفتح ديالها والاكل ديالها. هانتوما كتشوفوا كيفاش عامل القوام ديالها. كنتمنى لو كان بامكان اليوتيوب انه يوصل لكم الرائحه اللي كنشمها عند تقطيع الكيك الاطراف. هنا ممكن تقطعوه اطراف فرديه وتحتفظوا بها في الثلاجه، غيبقى معكم واحد المده ديال 3 ايام. ممكن تناولوه بجنب الشاي ولا القهوه على مائده الفطور او المائده ديال الغداء في العشيه. هانتوما كتشوفوا القوام ديالو جد رطب وهش، والمكونات اللي استخدمناها اليوغورت والحامض المبشور، هاد المكونات كامله ساعدت في اننا نحصلوا على هذا القوام الناجح. هاد لي كيك من بين الاشياء اللي انا كنفضل نحضرها في الايام اللي ما كيكونش راشقه ليا فيها انني نقوم بتحضير شيء اللي هو صعيب تكنيكمون، وحتى من ناحيه المكونات ممكن يكون غالي. هذا الشيء اللي هو بسيط ممكن نحضروا به كيكه، وممكن التوبين ديالها التزيين ديال الوجه ديالها يختلف على حسب نتوما اش كتفضلوا. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون يعجبكم. كنتظر التعليق ديالكم، واللي كيشاهدني لاول مره يشترك في القناه ويفعل زر الجرس، ونشوفكم في فيديو قريب.